Gazans have expressed their disappointment with the U.S. administration and its allies from Western countries, which adopt double standards in their stance on the Palestinian issue. في الوقت الذي نعلن فيه تضامننا مع كل ضحايا النزاعات المسلحة، نعلن استنكارنا ونؤكد على استنكارنا وإدانتنا الشديدة إلى استمرار سياسة ازدواجية المعايير وسياسة الكيل بمكيالين التي تتبعها الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها من الغرب، والذي أسقطوا حتى ورقة التوت عن كل قيم ومعايير حقوق الإنسان. فهؤلاء لا يغلبون إلا مصالحهم. دولة الاحتلال إدانات خجولة وغياب في التحرك من أجل ضمان حقوق الشعب الفلسطيني التي تسندها قرارات لمجلس الأمن وللجمعية العامة للأمم المتحدة، إضافة إلى قواعد القانون الدولي والقانون الدولي الإنساني. نحن نطالب بعالم متعدد الأقطاب، ونطالب بإصلاح الأمم المتحدة وإصلاح النظام الدولي ووقف الانتهاكات الجسيمة بحق الشعب الفلسطيني وتمكينه من حقه في تقرير المصير. The Israeli-Palestinian conflict has been going on for decades, following the Israeli occupation of Palestinian territories and the Western-backed creation of Israel in 1948.